السلام عليكم ورحمة الله. دخلنا لفصل الصيف والناس كاملين كيدوروا في الشارع عرقانين، وبالرغم من أن العرق حاجة ما كيعجبش الناس بصفة عامة، إلا أنه ظاهرة طبيعية وعملية فيزيولوجية اللي كتعاون بزاف في تنظيم حرارة الجسم. ولكن مع ذلك الناس كيبقاو يشوفوا العرق بحال حاجة غير مقبولة اجتماعيا، والسبب الرئيسي كيرجع للريحة الخانزة اللي كيعطيها العرق. على مر العصور الناس دايما كانوا كيقلبوا على طرق باش يتخلصوا من هذه الريحة أو على الأقل يقلوا منها. حتى المصريين القدماء كانوا كيستعملوا العطور، الأعشاب والزيوت باش يغطيوا ريحة جسمهم، وحتى حضارات أخرى بحال الحضارة الرومانية والصينية داروا نفس الشيء. المحاولات ما وقفتش هنا، حتى طور العلم وقدرنا نلقاو حلول اللي كتمنع ريحة العرق لساعات طويلة وأحيانا حتى الأيام كاملة. ودابا تقريبا ما كاينش دار تقدر تستغنى على مزيل العرق. ولكن واش عمركم سولتوا راسكم شنو كيدير مزيل العرق؟ من بعد ما كتدوش وكتحطوه، علاش من بعد كتحطوه ما كتبقاش كتشموا الريحة الخايبة؟ مرحبا بكم، معكم محمد القصباوي. ولكن قبل ما نبدا، إذا كنتوا باقي ما مشتركينش ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش توصلكم فيديوهاتنا الجديدة. ومرحبا بكم من جديد في قناة أسئلة نص الليل، معكم محمد القصباوي. بغيت نوضح لكم واحد الحاجة قبل ما نعرفوا شنو كيدير مزيل العرق. احنا في حياتنا كاملين ظلمنا العرق وحطيناه في صورة خايبة. إلا كنتي كتعتقد أن الريحة اللي خارجة من جسمك هي ريحة العرق، راك غلط. العرق اللي كينتاج الجسم ديالنا مكون من ماء بنسبة 98%، والباقي اللي هو 2% فيه صوديوم، بوتاسيوم، شوية كالسيوم وبعض الأملاح. هاد المكونات كلها ما عندهاش ريحة. الدور الأساسي ديال العرق هو تبريد الجسم وتنظيم الحرارة، ماشي باش يخلي الناس قرفانين من الريحة. باش تتأكد جرب شم العرق من كف يدك، ما تلقى حتى ريحة. لكن إلا قارنا العرق اللي كيخرج من الجلد مع العرق اللي كيتجمع في الهدوم، غادي تلاحظ فرق كبير. العرق اللي كيبقى في الملابس كيتغير وكيولي عنده ريحة نفاذة. هنا كيجي السؤال، إلا كان العرق ما عنده حتى ريحة، شنو اللي كيخلي الريحة ديال جسمنا تتبدل من اللي كان عرق؟ باش نجاوبوا على هذا السؤال خاصنا نعرفوا بأن الجسم فيه جوج أنواع ديال الغدد العرقية. الغدد النشطة اللي كتفرز العرق الخفيف بحال اللي كيكون في الوجه واليدين، والغدد المفترسة اللي كتكون في الأماكن اللي فيها بزاف بصلات الشعر بحال تحت الإبط وفروة الراس. العرق اللي كيخرج من الغدد المفترسة كيكون مختلف شوية، حيث كيحتوي على نسبة من الدهون والبروتينات اللي خارجة من بصيلات الشعر. هنا فين كيبدا المشكل. جسم الإنسان عامر بالبكتيريا اللي كتعيش عليه، وهذه البكتيريا حيث كائنات حية بحالنا كتحتاج تتغذى وتتكاثر وتقوم بعمليات الإخراج. الأماكن الرطبة والمغلقة بحال تحت الإبط كتوفر للبكتيريا البيئة المناسبة باش تنشط. هذه البكتيريا كتغذى على الدهون والبروتينات اللي في العرق وكتكسرها، وهذا الشيء كيؤدي لإفراز مركبات ثانوية بحال حمض البروبيونيك وحمض البيوتيريك اللي هما المسؤولين على الريحة الخايبة. ومنين الإنسان كيعرق والبكتيريا كتقوم بخدمتها، الريحة كتختلف من واحد لآخر. الناس ماشي كاملين عندهم نفس العدد ديال البكتيريا، وحتى المخلفات ديالها ماشي كلها بحال. وهكذا ريحة الجسم كتختلف من شخص لآخر، حتى لو كانوا عايشين في دار وحده وكياكلوا نفس الماكلة. هاد الريحة اللي كتكون كريهة ماشي حد كيبغيها، وداك الشيء اللي خلى الناس في البداية يستعملوا العطور والزيوت باش يغطيوا الريحة. ولكن للأسف هاد الحلول كانت مؤقتة، وأحيانا حتى كانت كتكفس الأمور أكثر، حيث ملي العطر كيتخلط مع العرق الريحة كتولي أسوأ. من بعد بداو الناس يخدموا طرق أخرى باش يتحكموا في العرق. كانوا كيديروا السفنج تحت الملابس في مناطق معينة بحال تحت الإبط باش يمتصوا العرق ويقلوا من نشاط البكتيريا. وفضل الحال هكا حتى عام 1888 ملي اكتشفوا أكسيد الزنك. هذا المركب كيعطي طبقة عازلة فوق الجلد اللي كتحبس العرق وكتقلل من الرطوبة، وبالتالي كتمنع البكتيريا من النشاط. أول منتج تجاري اللي كان فيه أكسيد الزنك خرج على شكل كريم، وكان من شركة أمريكية سميتها مام اللي كانت موجهة خصوصا للنساء، حيث كان كتعتبر منتوج تجميلي. مع مرور الوقت المنتجات اللي كتمنع العرق تحسنت، وبدات الشركات كتستعمل مواد أخرى. في 1901 شركة مام خرجت أول منتج على شكل رول باش يسهل الاستعمال. ومن بعد جاء عام 1949 اللي كان عام مهم في صناعة مزيلات العرق، حيث خرجت شركة جيليت منتج جديد سميتو ستوبودو. هذا المنتوج كان كيتبع نفس الفكرة ديال الرول، لكن الفرق هو أنه كان كيدخل المواد اللي كتسد المسام ديال الجلد مؤقتا، وهذا الشيء اللي كيمثل القاعدة ديال مزيلات العرق الحديثة. في 1971 دخل الألمنيوم كلورايد كعنصر أساسي في مزيلات العرق، واللي كيبقى لحد الآن هو المكون الرئيسي في أغلب المنتجات.
الدور ديال هذه المادة هو سد المسام ومنع إفراز العرق لفترة طويلة. من بعد ما كدير هذا المزيل كتشوف بأن الجسم كيحافظ على جفافه لفترة ما بين 8 حتى 12 ساعة حسب الشخص وكمية العرق اللي كيتفرز. هذه التقنية قدرت فعلا أنها تخلي الناس يتنفسوا الصعداء ويتهناوا من الريحة الخانزة. لكن مع التطور الكبير في صناعة مزيلات العرق بدأوا الناس يطرحوا أسئلة مهمة بحال واش هذه المواد فعلا آمنة للجسم على المدى الطويل؟ واش استعمال الألمنيوم كلورايد ما كيسببش شي مشاكل صحية خطيرة؟ بعض الدراسات الحديثة ربطت استعمال مزيلات العرق بزاف بالمشاكل الصحية بحال الحساسية المفرطة أو حتى ارتفاع خطر الإصابة ببعض الأمراض الخايبة بحال السرطان. هادشي خلى ناس بزاف يرجعوا للطرق الطبيعية ويتفادوا المنتجات اللي فيها مواد كيميائية. أول حاجة خاصنا نعرفوها هي أن الألمنيوم كلورايد كيبقى فعلا مادة كيميائية، لكن لحد الساعة ما كاين حتى دليل علمي قطعي اللي كيأكد أنها مسؤولة مباشرة على الإصابة بالسرطان. الدراسات اللي كيديروا كتكون متضاربة أحيانا، وبعض الخبراء كيقولوا أن الكميات المستعملة في مزيلة العرق قليلة بزاف وكتعتبر آمنة، لكن في المقابل كاين ناس آخرين كيحذروا من الاستعمال المتكرر لهذا النوع من المزيلات وكيقولوا أنه يفضل نختار منتجات طبيعية تكون آمنة بشكل أكبر. واحد الحاجة اللي خاصنا نكونوا واضحين فيها هي أن الريحة اللي كيديرها الجسم نتج عن بكتيريا اللي كتعيش فوق الجلد وماشي العرق بوحده. ملي كتسد المسام وتمنع العرق البكتيريا كتقل نشاطها وما كتبقاش كتفرز داك المواد اللي كتسبب الريحة. لكن ماشي كل الناس كيتأثروا بنفس الطريقة. بعض الناس عندهم حساسية تجاه بعض المواد اللي كتكون منها مزيلات العرق، وهذا الشيء كيسبب لهم التهابات في البشرة، احمرار أو حتى جروح صغيرة. لهذا بزاف ديال الناس بداو كيقلبوا على حلول طبيعية باش يتفادوا هذه المشاكل. من بين هذه الحلول كاين استعمال مواد طبيعية بحال زيت جوز الهند اللي كتعتبر مضاد للبكتيريا، أو زيت شجرة الشاي اللي كيعرف بخصائصه المضادة للالتهابات. كاين حتى بعض الناس اللي كيديروا بيكربونات الصودا مباشرة فوق الجلد باش تمتص الرطوبة والعرق وتقلل من نشاط البكتيريا اللي كيسبب الريحة. بالإضافة لهذه الحلول الطبيعية كاين شركات دابا كتخدم على إنتاج مزيلات العرق اللي ما كيدخلوش فيها المواد الكيميائية الخطيرة وكتعتمد على مكونات طبيعية بحال الزيوت العطرية والأعشاب. هذا النوع من المزيلات بدا كيزيد الطلب عليه، خصوصا عند الناس اللي كيحاولوا يبعدوا على المنتجات اللي فيها مواد كيميائية. ورغم أن هذه المزيلات الطبيعية ما كتعطيش نفس الفعالية ديال المزيلات العادية، إلا أنها كتوفر الأمان والصحة على المدى البعيد. واحد القضية اللي زادت شعبية المزيلات الطبيعية هي الخوف من المشاكل الصحية اللي ممكن تسببها المنتجات التجارية. واحد العدد الكبير من الناس بداو كيبعدوا على المواد بحال الألمنيوم كلورايد وبارابين، وكيختاروا مواد خالية من العطور الاصطناعية والمواد الكيميائية. هذا الوعي الكبير بالصحة والبيئة خلى الشركات تبذل مجهود كبير باش تطور مزيلات طبيعية اللي تكون فعالة وصحية في آن واحد. ولكن ماشي كل واحد يمكن له يستغنى على مزيلات العرق اللي فيها المواد الكيميائية. بعض الناس كيعانيوا من مشكلة العرق المفرط اللي كتعني أن الجسم كيعطي إفرازات ديال العرق بكميات كبيرة وكتخليهم يشعروا بالإحراج. هاد الناس غالبا ما كيلقاوش الحلول الطبيعية فعالة كفاية، كيحتاجوا استعمال مزيلات اللي كتكون فيها مواد قوية بحال الألمنيوم كلورايد باش يقدروا يتحكموا في كميات العرق. التعرق المفرط هو حالة طبية معروفة سميتها فرط التعرق، واللي كتأثر على 1% حتى 3% من الناس. الناس اللي كيعانيوا منها كيحسوا بالحرج الكبير، خصوصا إذا كانت المناطق المتضررة بحال تحت الإبطة، اليدين أو حتى القدمين. هاد الناس كيلجؤوا لاستعمال مزيلات العرق القوية اللي كتعتمد على سد المسام بشكل كبير. وحتى الناس اللي عندهم هاد الحالة تقدر تشكل لهم تحدي كبير في الحياة اليومية. ولكن كاين حلول أخرى اللي كتكون أكثر فعالية بحال العمليات الجراحية اللي كيديروها باش يقطعوا الأعصاب اللي كتحكم في التعرق، أو حتى استعمال حقن معينة اللي كتمنع إفراز العرق في المناطق المتضررة. هذه الحلول كتقدر تكون فعالة، لكن خاصها تكون آخر خيار بعد ما الشخص يجرب كل الحلول الطبيعية والكيميائية المتاحة. وبينما كاين اللي كيعاني من التعرق المفرط، كاين ناس اللي جسمهم كيبقى جاف وما كيعانيش من هذه المشاكل. هاد الفئة غالبا ما كتقدر تستعمل مزيلات العرق الطبيعية بلا مشاكل كبيرة. اختار المنتجات اللي ما فيهاش مواد مضرة أو كيميائية. الفكرة هنا هي أنه كل واحد خاصه يعرف نوع جسمه واحتياجاته الخاصة باش يقدر يختار المنتج المناسب ليه، سواء كان طبيعي أو كيميائي. رغم أن مزيلات العرق كتعتبر حاجة أساسية في حياتنا اليومية دابا، إلا أنه كيبقى مهم بزاف نعرفوا المعلومات اللي خاصة بالمنتجات اللي كنديروها على جسمنا. سواء كنتي كتفضل المواد الكيميائية أو الطبيعية، خاصك دايما تتأكد من سلامة المنتج وأنه ما كيأديش صحتك على المدى الطويل. هاد شيء كيدخل في الإطار ديال الوعي بالصحة والسلامة الشخصية.
فالأخير ما يمكنش نكروا الدور الكبير اللي كتقوم به مزيلات العرق في حياتنا اليومية، ولكن خاصنا نبقاو دايما واعيين بالمخاطر اللي ممكن تجيبها بعض المنتجات، ونختاروا بعقلانية شنو اللي يناسبنا، ونذكروا أن المواد الطبيعية كتكون ديما حل بديل مزيان، وخصوصا في هذا الوقت اللي بزاف من الناس ولاو كيعطيو أهمية كبيرة للصحة ديالهم على المدى الطويل. دابا ياك عرفتوا القصة الكاملة على كيفاش مزيلات العرق تطورات وكيفاش كيمكن ليك تختار الأنسب ليك. السؤال اللي كيبقى هو شنو رايكم؟ واش نتا من الناس اللي كيتبعوا المنتجات الطبيعية ولا كتعتمد على المزيلات الكيميائية؟ يلا كنتي عندك تجربة مع شي منتج شاركها معنا في التعليقات تحت الفيديو باش نستافدوا جميع. إلا كنتي مازال متحير وكتصور راسك شنو هو أفضل زي العرق خاصك تستعمل، النصيحة اللي نعطيك هي تجرب منتجات مختلفة وتشوف شنو اللي كيناسب جسمك. كل واحد فينا مختلف، وشنو اللي يمكن يعجب شخص يمكن ما يعجب شخص آخر، وخاصك دايما تراقب رد فعل بشرتك لأي منتج جديد كتستعمل. واحنا وصلنا لنهاية الحلقة ديالنا اليوم. اللي وصل حتى لهنا راه بصح من الأوفياء ديال القناة وكتعجبهم هاد المواضيع. دير لنا جيم قبل ما تمشي باش نعرف شحال من واحد كمل حتى الآخر. وما تنساش إلا كان عندك شي سؤال كيجيك في وسط الليل محيرك، كتب لينا في الكومنتيرات تحت الفيديو وغادي نجاوبوا عليه إن شاء الله. تهلا ونتلاقاو في حلقة جديدة. سلام.